نايضه نايضه عند صاحب القناة المليونيه، بلبلوها بالتعاليق ونبداو في الموضوع ديالنا بدون مقدمه. العزاز الغاليين ديالي، صاحب القناة المليونيه قال لك غادي يدير الاشهارات. من شاف الاحسان العمومي ما بقاش، والفلوس ما بقاتش كتدخل من الجاليه، والقنوات ما عاودوش يداروا يعني الدعم للقنوات ديالهم، دابا عاوتاني قلبه اشهارات، قلبه اشهارات. ضروري ينصب على الناس، لان بالنسبة لي انا غير مؤهل للاشهارات. واحد السيد ما يقدرش يعني يعطي في الاشهارات، يعني الاشهار كيكون عنده واخا دار الاشهار لا هو ولا الزوجة ديالو، كان اشهار غير مقنع، اشهار غير مقنع، يعني ما قنعش الناس الطريقة ديال الاشهار. ودابا خرج يقول لكم غادي نديرو، كاينه بنت غادي تتكلف بالاشهارات. اياي الناس فين وصلوا، تبارك الله وما شاء الله. غادي يجيب بنت اللي غادي تتكلف له خاصة بالاشهارات. اخوتي هذه خدمة، شفتوا الخدمة كي دايرة، الناس معريين على دراعهم وراهم خدامين وكيضربوا في التماره، والسيد بالتليفون. شتي يا الكوانب، يا الكوانب اللي مطلعين الانسان القيمة اللي ما لا قيمة له، جالس كيستحمركم وكيدخل على ظهركم اموال طائلة، وانتم حل الفم ديالكم، حلن فمكم فيه، حلن فمكم فيه. اش كيصنع لنا بالسلامة؟ كيصنع لنا الضره، اش كيصنع لنا الصواريخ باش الانسان يعطيه القيمة اكثر من يستحق. علاش؟ اش كيصنع لنا بالسلامة باش دابا يخرج يقول لكم راني عندي بنت. نصبتي على القنوات، بغيتي ولا كرهتي، شحال من قناة، شحال من قناة، والقناة اللي كانت خرجت هضرت على الحق ديالها وطالبت بالحق ديالها، انت حيدتها من المنتدى ديالك، حيدتها من المنتدى وقتلك عاودنا، عاود درنا الاشهار، ما عاودش درت لهم الاشهار. يعني تفليت على ناس وديتي لهم فلوسهم وقلت لهم غنعاود لكم الدعم وما عاودش دعمتهم، ودابا خارج عاوتاني كتنصب على عباد الله بالاشهارات. بالله عليك واش ما عييتش؟ بالله عليك واش ما شبعتش؟ واش ما شبعتش من فلوس ديال الجالية؟ يعني الايامات ديال كورونا، الجالية الاموال اللي صيفطت، واش ما عييتش؟ واش ما كتشبعش؟ بحالك بحال العافية، بحالك بحال العافية، يا سبحان الله. ودابا خارج كتنصب على اصحاب الاشهارات. الناس غتمشي دير عندك الاشهار، واشهار فاشل غادي دير لهم كما درت القنوات وداكشي اللي درتي على الاحسان العمومي. واش داكشي اللي دوزتي الاحسان العمومي جوك الله نسيناه ابدا. فين الفلوس ديال مولات الكلينيكس؟ الفلوس ديال مولات الكلينيكس اللي نصبت عليها وديت لها فلوسها، والجاليه صيفطوا لها الفلوس والناس دعموها وما عطيتهاش، عطيتها 1200 درهم. في الفلوس ديال المرحومة مريم، الفلوس ديال المرحومة مريم كذلك اللي دخلتي على ظهرها اموال طائلة، وجلستي كتستحمر المتابع وكتجيبها عندك باش تصورهم. علاش ما مشيتش صورتو منا في الدار ديالهم اللي قلتي راه صلاح الدار وشرا دار جديدة؟ علاش ما صورتهمش في الدار ديالهم؟ يعني دابا صافي وقفوا عليك، وقفوا عليك البزبوز ديال الاحسان العمومي، دابا فتحتي البزبوز ديال الاشهارات. انا بعدك اخوتي كنتعجب في هذا الانسان هذا، هذا الانسان هذا اللي ما عياش من الاستحمار ومن السعايه ومن النصب والاحتيال. بغيتي ولا كرهتي يعني كتنصب على عباد الله، هذه هي الحقيقة واللي ما كيتقبلاش. وهذه هي الحقيقة اللي ضربت لي بزاف ديال الفيديوهات اللي قلت بانك انت كتنصب. وفي هي الجامع، يعني نرجعوا للجامع كذلك، الجامع اللي قلتي غدير لاصور. بغيت الناس ديال اللي كيتفرج فيا من بني حميد يجاوبني في التعليق، واش مصيب لاصور ولا مازال بالزنك؟ وغاديش تشبع فلوسك فين كيمشيو؟ بغيت نعرف الفلوس ديالك فين كيمشيو يا صاحب القناة المليونيه. فلوسك كيمشيو في الحرث، كتحرث وكتزرع والزرع ما كينبتلاكش، فهمتي؟ انت كتحرث وكتزرع، هادشي اللي كدير. دابا خصك الفلوس تقلب عليهم باي طريقه، باي طريقه بغيت الفلوس يدخلوا لك، باي طريقه. يا سبحان الله. بغيت غير شي نهار نشوفك راك شبعان وقنعان وكدير. وبغيت نسولك تاني حاجة، فين هو الخير اللي كنت كدير؟ ما كنشوفوك كدير من جيبك حتى شي حاجة، ما كدير من مالك الخاص حتى شي صدقه. فين هي الصدقة اللي كدير؟ ورينا الصدقة اللي كدير. خاصك يا اما تحط النمرة للمحسنين يعاونوا باش تسمى راك كدير الخير، وانت كانسان لاباس عليك وعندك ديور وعندك فيلا وعندك رونج وعندك وخصك دير الخير. شفناك نهار اللي درتي القفاف، درتي القفه ديال رمضان، نصبتي على القنوات. هاد العام ما درتي حتى شي حاجة. وفين هو الخير اللي كدير الخير وتقول انا كندير الخير وانا كندير مبادرات وانا كندير الخير؟ اللي درتو كله من اموال الجالية، من اموال المحسنين. الله يكثر خير المحسنين. ولكن بصراحة شي مرات انا كيبانوا لي ديك المحسنين يستاهلوا. عرفتي علاش؟ لانه في عود ما يعطيوها تما ديك الجالية يعاونوا الناس تما في اوروبا. كاين اللي مسكين مقطع به الحبل، كاين اللي غير حارق وناعس في الزنقة، كاين اللي ما عنده حتى فلوس الكرا. كل واحد وشنو داير والمعاناة ديالهم ديال المساكين اللي كيهاجروا وغيعاونوهم غيديو الاجر فيهم. كيعاونوا واحد الصعصاع لاباس عليه كيزيد الخير على الخمير. يعني هادوك الناس اولى. يعني انا بالنسبة ليا ديك الناس ديال الجالية يستاهلوا، ديك الناس ديال الجالية يستاهلوا، لان بزاف فلوسهم شيطان عليكم من هاد الدرجة، فلوسكم شيطان عليكم من هاد الدرجة. لا، عطيوها للناس اللي كتستحق. اما كاينين هاد اصحاب القنوات راه غير نصابه وشفاره، نصابه وكينصبوا على عباد الله وكيخرجوا يسعوا في اليوتيوب، كيخرجوا يسعوا في المواقع. حشموا يسعوا في الواقع، حشموا، ولكن كيسعوا في المواقع بطريقة غير مباشرة، كيسعوا في المواقع بطريقة غير مباشرة. وهذه هي الحقيقة المرة اللي ما غاديش تعجب بزاف ديال الناس، لان الحقيقة صعيبة، الحقيقة كتضر. هذه هي الحقيقة ديالك صاحب القناة المليونيه، بغيتي ولا كرهتي. وحنا غادي نبقاو كنساندو محمد وراضيه حتى يبان الحق باذن الله سبحانه وتعالى، حتى يبان الحق. وحنا كنتقدوك، وهذا هو الانتقاد. ونتمنى تجاوبني على تساؤلات ديالي وتقول لي واش صيبتي الصور ديال الجامع ولا مازال، وفين كيمشيو الفلوس ديالك اللي ما كديرش بهم الخير. دائما كتنادي المحسنين والجاليه، ولا تنصب على القنوات، ودابا غادي تنصب على اصحاب الاشهارات. هادشي اللي كاين. العزاز الغاليين ديالي، حتى لهنا غادي نكون ساليت الفيديو. نتمنى نكون خفيفة وظريفه على القليب ديالكم. ما تنساوش الحبايب ديالي، كثروا لي من اللايكات ومن التعاليق فضلا وليس امرا، وبارطاجيو الفيديو. الله يجازيكم بخير مع الاهل والاحباب، ولا يخطيكم عليا يا احلى واطيب متابعين. وانا معاكم ولو يبقاو 10 ديال المتابعين، غادي نبقى معاكم وغادي نبقى في صف الحق. تهلاو لي فراسكم، مع السلامة.